اليوم راح اعلمكم شلون تقدمون على الجواز العراقي الالكتروني. تحمل التطبيق الجواز العراقي اللي راح تلقيه موجود على App Store او Play Store. بعد ما تحمله هاي واجهة البرنامج راح تكون. نضغط هنا الحجز وبعدها حجز موعد. راح ندخل الاسم الرباعي ورقم الهاتف والرقم الوطني اللي موجود بالبطاقة الموحدة، وطبعا اللي عنده جنسية قديمة لازم يحدث بطاقته ويحولها الى بطاقة موحدة حتى يحق له التقديم على الجواز الالكتروني. اكو خيار لاضافة العائلة، تقدر تضيف به بنفس الوقت افراد عائلتك، بعدها تختار موقع التقديم باي محافظة. حاليا فقط بغداد مفتوحة، كرخ ورصافة، الكرخ بها مكتب المنصور والكاظمية، والرصافة بها فقط مكتب الاعظمية. راح ينطيك اليوم اللي انت تريد تحجز به، اللي باللون البرتقالي محجوز واللي باللون الرصاصي متاح. مجرد ما تضغط على اليوم تفتح لك خانة الأوقات المتاحة وتختار الوقت اللي يناسبك وتأكد الحجز. حيعطيك رمز، هذا سكرنا وحفظه يمك، بعدها تجيك رسالة على الرقم تأكد حجزك. وهذا كل ما في الموضوع بصورة سهلة وبسيطة. أتمنى استفادتوا ويعطيكم الصحة.